السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ردت الانستغراميز التونسية مريم الدباغ عبر خاصية story على حسابها بانستغرام على تصريحات الممثلة بشرى السلطاني خلال استضافتها في برنامج بيا الزردي على إذاعة IFM، على خلفية تصريحات قديمة لمريم الدباغ. وقالت مريم الدباغ: أنا ما نعرفكش، أما أنتي تحكي عليا المرة الجاية افهم علاش قلت ما فماش رجال قبل ما تتكلم، ما كنتش نحكي على الرجال الكل. وأضافت الدباغ موضحة: بالعكس كي ريت تصويرتك توا نجم نقولوا فما رجال، شكلك مش متاع مرا حتى طرف. ووجهت ذات المتحدثة إنذار شديد اللهجة لكل من يقوم بال buzz مستخدما اسمها، وقالت: ما تبربشنيش وما تجبدنيش خير، هذا إنذار للناس الكل، تمسني راك باش تسمع حسي، ما نحكي على حد، أما انتوما نهار كامل تحكيوا عليا، بالله تلهاو في رواحكم وقدموا في حياتكم خير من اللي مركزين معايا، ما تعبتوش ولا خاطركم ياسر تافهين تحبوا تجبدوني باش تعملوا ال buzz. عمري ما ريت عباد رخاص كيما في تونس والله. وإلى هنا أترككم أصدقاء القناة في رعاية الله وحفظه، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.